اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. سبحان الله، ما شاء الله، مرحبا. قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر سبحان الله ما شاء الله ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير ليلة القدر خير من ألف شهر بهم